أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين الله لا اله الا هو الحي القيوم امن رسوله بما انزل اليه من ربه والمؤمنون كلنا امن بالله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت छोड़ ऐसा छोड़ पहले 20 होया तो तू इसलिए उतर चढ़ गया हैं ये सच कहना दे क्यों आया हैं या अल्लाह जितने हैं ने इज़्न नाल उन्होंने बन के इधर पेश कर दे आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله وقل لا يعلم فجعلناه وباء منثورا بسم الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم مقمحون وجعلنا لا يبصرون بك اخرج عدو الله اخرج عدو الله ألعنك بلعنة الله ألعنك بلعنة الله ألعنك بلعنة الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اخرج عدو الله اخرج الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله علي بسم الله اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون या अल्लाह इसके साथ जितने भी रस्सियों में बांध के पेश कर दे अपने मुजाहिद फरिश्तों की ड्यूटी लगा दे कि वो हिल न सके आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्ना जअलना फी अनाक़िहिम अग़लालन फहिय ललअज़क़ान फहुम मक़मूहून वजअलना min bayni saddan wa min khalfihim saddan فأغشيناهم فهم لا يبصرون حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فخذوا في الجحيم فانظروا وفي سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم
وتقبل جميعا انك على كل شيء قدير. اعوذ بالله السميع العليم. فلاش ऑन करो यार ये बहुत हीट है أعوذ بالله बहुत السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه बहुत ونفخه हीट है ونفثه. ये बहुत हीट है بسم الله الرحمن الرحيم. निकल निकल इतना पुठा काम करो ना, चिल्ले किल्ले क्यों करते हो कब्रिस्तान में पढ़ने बैठ के। इसका बड़ा सफा दिला लेने वाला मैं 4-5 जगह हदीस करता हूं तो यार कुरान हदीस के मुताबिक चलो वाले के दाम करके भेजते सी आगे आपने भी करो ना पढ़ाई करना या कुरान सुन्नत पढ़ो हदीस